فما نقطة مهمة جدا. انا بالنسبة لي انا التصريح نتاع نبيل معلول شفت انه هو ممكن شفنا بعد مقابله الاتحاد الرياضي المنستيري الضغط بتاع جمهور الترجي الرياضي التونسي وما كانش فرحان بالنتيجه، نحبوا ولا نكرهوا تعادل ضد الاتحاد الرياضي المنستيري في رادس، donc الجمهور كان غاضب خلينا نقولها. اليوم نحكيو على نبيل معلول في التصريح نتاعو يقول انه حتى جوارات الاتحاد الرياضي المنستيري راهم صايمين، donc انت اليوم لهنا نفس الظروف اللي توفرت لك انت واللاعبين نتاعك متوفرة للاتحاد الرياضي المنستيري. فخر الدين، لا لا الناس الكل خلينا نتكلم. لا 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 ما نسمحش، لا ما نسمحش، لانك انت لهنا وجهت الحوار تاع نبيل معلول مباشرة. الترجي وقتنا نبيل معلول حكى على الكره عامة. فخر الدين نعرفوك لاعب اتحاد المنستيري، ولكن في نطاق المعقول نبيل معلول حكى عامة. نمشي مباشرة يا مالك عاش خويا، ما تبداش تقول لي هكاك، باش نفسر لك حاجة مهمة جدا. النجم الرياضي الساحلي يلعب في رمضان، الاتحاد الرياضي فما بعض عباد تتبع الناس الكل ما نمشيوش بال émission نتاعنا. لا لا بالنسبة لي انا نبيل معلول حكى عن الاتحاد المنستيري، ومدرب الاتحاد المنستيري نفسه حكى كلام نبيل معلول وقال ما يجيش ومش معقول نلعبوا في توقيت كيما هيك، ولكن احنا عندنا effectif وان شاء الله نجريو النسق نتاع. ما عندكش امكانيات. نفس اللي قال عندك ثلاثة ملاعب تنجم تلعب بهم في الليل، انا ولا اربع ملاعب تنجم تلعب اليوم. عندي مباراة الاتحاد المنستيري، سامح اليوم عندي مباراة يا فخري، عندي مباراة الاتحاد المنستيري والترجي الرياضي التونسي، عادي انها تتلعب في ملعب رادس في توقيت 9 ليلا، نجموا نلعبوه، نجموا نلعبوه. عندك انت ماتش، عندك مباراة الجولة تنجم تتحكم فيها وانت تلعبها. باجا قادر تلعب بالاضواء، ما 3:30 يا خويا نلعبها، ما 3:30 العب الاربعة يا ودي انا معاك، العب الاربعة. علاش ما تلعبش الاربعة؟ سامحني، علاش ما تلعبش الاربعة؟ علاش تكلم بعد النتيجة؟ علاش تكلم بعد النتيجة ولا قبل يا فخري؟ علاش ضد بنزرت كي ربح يعني سامحني اليوم، سامحني علاش ضد بنزرت كي ربح ما قالش راهو فما مقابله ماضي ساعة ونص، ربح 3 ايام التالي ضد بنزرت، شبيه ما قالش رانا شبينا لعبنا في رمضان؟ هذا ما هذا هو الواقع ولا مش هذا؟ نحن نحكي كلام قهوة، انت توجهها وتشوفها من زاوية اخرى. لا لا لا، كل انسان حر. بالنسبة لي انا اعطيت رايي، 3 ايام التالي اذا لعب ضد بنزرت ربح 2 بلاش، ما تكلمش ما قالش راهو ولكن ما خسرش امام الاتحاد المنستيري. اليوم تعادل ضد الاتحاد المنستيري ولا الوقت.